اجواء رمضانيه عند اطلس فود. او خويا مولود، واش راك مولود؟ ça va؟ كم ساره الهندي وحاضر اليوم. رمضان مبارك. دومين سلام رحيم رحيم فؤاد حمزة يوسف، ça va؟ هنايا اطلس فود، بعدا نديرو لكم اطلس فود، بعدا نديرو لكم l'adresse. هاو تشوف متوفر كلش من ال flan الزيتون، راهي تزاير هنايا. هاهم كاع les produits. هاو حسني وراه حاضر الله يرحمه. خويا معليش ديرك في اليوتيوب. صحة رمضانك خويا العزيز. اجواء رمضانيه متوفر كاع الكاطو من كل الانواع، بريوش وحاضر. هاهم لك خاوتي. مولود خويا، شحال عندكم ملي فتحتو؟ ازماركت 3 شهور. 3 mois. Ça va، واش كاين كاع الان؟ واش كاين كاع راه متوفر؟ كاين كلش. كاع؟ لا لا لا، لا، لا. كاين كلش. كل حاجة. كل حاجة كاين. واش راكم تخدموا في رمضان spécial؟ كاين قلب كاين البريوش، كاين القريوش. قريوش، زلافيه، بوفيه. تشارك، هذا تشارك العريان ولا تشارك normal؟ تشارك مسكر. زيت الزيتون، زيت الزيتون تاع البلاد. تاع البلاد. كاين بقلاوه، كاين او les produits هذو يخدموهم هنايا، يخدموهم sur place. كل حاجة يخدموا، التمر بكل الانواع تاعو. كاين مرقات، كل السلعة تاع البلاد. هاوليك خاوتي، من بعد ندير لكم l'adresse في الفيديو تشوفوه تلقاوه.